السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ صحيحكم مزيان؟ بخير هانيين؟ نتمنى لكم دائما تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيده. المهم اخوتي، تحياتي لكم، العواشر مبروكه نتوما باش كتمناو ان شاء الله بالصحة والسلامة وشي حجه ان شاء الله نتوما ووليداتكم والوالدين ديالكم، الله لا يخطيكم عليا. المهم اخوتي، اليوم نصاوب معكم واحد الشهيوه، كنتمنى من الله تعجبكم، تعجب المشاهدين ديالنا، ولا لا يخطيكم علينا. ايوا خليكم معنا، تابعونا. كما كتشوفوا اخوتي العزاز، عندنا هنا الكبيده ديالنا مصوبه بالعطريه، سكنجبير، الخرقوم، البزار، مليحه، كنور ديال الدجاج، بصيله مشحره بزويته، والكبيده مسلوقة ومقطعه. كما كتشوفوا معنا، درنا هنا تشحرات في المقله مزيان مع التوابل، غنخلطوهم مزيان. هانتوما اخوتي العزاز مع التوابل هكا غنحكو تومة حتى هي، تومة ضروري، ضريسه التومه يعطي واحد المذاق غزال في الكبيده. كما قلت لكم، حنا غنصوبو هنا بريوات بالكبيده والشعريه مع خوتي العزاز. تبارك الله عليكم، عواشركم مبروكه، الله يدخل علينا سيدنا رمضان بالصحة والسلامة يا رب. هذه توجيدات يا خوتي ديال سيدنا رمضان ان شاء الله الا طول الله بالعمر، التوجيدات ديالو هذه، يدخلوا علينا بالصحيحه والسلامة يا ربي يا ربي. كما كتشوفوا، انا خلطت العطريه مزيان، تخلط مع ديك الكبيده والبصيله اللي مشحره والتويمه والتوابل، سكينجبير، خرقوم، شوية البزار. كما كتشوفوا هنايا الزيتون مقطع بالعظم، الليمون مصير اللي صوبت على يدي في الدار جا غزال اخوتي العزاز. كنقول لكم هاد الليمون مصير كيفاش جا. ها هي الشعرية ديالنا كتسلق، كما شفتوا راه حنا طافيين عليها، دايرينها في الماء سخون طافيين عليها. هنا درنا داك الربيع ديالنا، قزبر، المعدنوس عفوا، معدنوس، الزيتون المصير مقطع كما كتشوفوا معايا، وغادي نخلطهم، ندير عليهم الشعرية ونخلطهم مزيان. دابا غنصفيها ونقطعها. هادي عاوتاني هادي وصفه اخرى عاوتاني، الشعرية والكفته والخضار. ما نقولش خوتي العزاز كي جات غزاله. درنا جوج الانواع، درنا ليليم بهاد الحشوه هادي ديال الشعرية والكفته والخضره ليليم، ودرنا البريوات بهاد الشعرية عاوتاني والكبيده والمعدنوس، وكما كتشوفوا والزيتون مقطع حتى هو، وهذا والحامض مقطع حتى هو مخلع. كما كتشوفوا معايا، درنا ليليم بالكفيته ودرنا البريوات بالكبيده، نوعنا، درنا هكا وهكا. كما كتشوفوا اخوتي العزاز، كنتمنى من الله تعجبكم وتعجب المشاهدين ديالي. ايوا هذه هي توجيدات رمضان. ها نتوما البريوات هي كطويهم، هادو مصوبين بالكفيته، عفوا اخوتي العزاز، مصوبين هادو بالكبيده، الكبيده مصوبين كما كتشوفوا. ها نتوما بريوات مصوبين بالكبيده وليليم مصوبين بالكفيته والخضر. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، تبارك الله عليكم، نتمنى من الله هادشي يعجبكم. ها نتوما ليليم هاو هادو معمرين بالشعريه والكفته، وهادوك البريوات معمرين بالشعريه والكبيده. ايوا كنتمنى من الله يعجبكم هاد التوجيدات ديال رمضان ديال خوتكم البسطاء المتواضعين. كنتمنى من الله تقبلوا علينا، حنا على قد الحال ودراوش ومساكن، واللي كان كنشاركوه معاكم. ايوا هادشي يا خوتي العزاز اللي كاين، كنتمنى من الله يعجبكم وتقبلوا علينا، وماشي شي حاجة على قد الحال وصافي، ماشي شي حاجة على قد الحال وصافي. وتبارك الله عليكم والله يخطيكم عليا. ايوا كما كتشوفوا معايا، هذا حنا كملنا، درنا بريوات كبارين، ما درناش دوك الصغيورين. ها انتم قدام قداش. نتمنى من الله يعجبوكم ليني هما هادو. ايوا نوعنا للدراريين سيدنا رمضان، توجيدات ديال سيدنا رمضان، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا رب يا رب. الله يخطيكم علينا اخوتي العزاز، شكرا لكم بزاف وتبارك الله عليكم. نتلاقاو في فيديو قادم باذن الله.